السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا ذا الجلال والإكرام. أيها الإخوة الأحبة في الله، جزا الله خيرا فضيلة شيخكم وإمام المسجد، وهو حبيب إلى قلبي منذ زمن ولا زال، والحمد لله، فضيلة الشيخ خالد، خيرا على مقدمته وعلى كلامه الطيب حول كلام الله وكتاب الله سبحانه جل وعلا. فقد صح عن المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله، وها نحن ولله الحمد قد اجتمعنا في بيت من بيوت الله، وبعد أداء فريضة من فرائض الله. ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. وإذا قاموا قيل لهم قوموا مغفورا لكم. اللهم اجعلنا منهم يا ذا الجلال والإكرام، لا تحرمنا من فضلك. وإذا قاموا قيل لهم قوموا مغفورا لكم، قد بدلت سيئاتكم حسنات. فتقول الملائكة: يا رب، إن فيهم فلان إنما جاء لحاجة. قال: هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. فقد اجتمعنا ولله الحمد في هذا البيت الطيب المبارك بأهله إن شاء الله، نتدارس آية من كتاب الله تبارك وتعالى. قال الله سبحانه جل في علاه: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. آيات من سورة فصلت. وهذه السورة أيها الأحباب الكرام هي سورة مكية، والقرآن المكي هو كل ما نزل على النبي صلى الله عليه وآله وسلم قبل الهجرة. والقرآن المدني هو كل ما نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الهجرة. فكل ما نزل عليه بعد الهجرة فهو مدني، وإن كان لم ينزل في المدينة.
فسورة التوبة والتي من أسمائها براءة، والتي من أسمائها الفاضحة لأنها فضحت المنافقين، نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو راجع من الشام، نزلت في طريق رجوعه من تبوك، نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو راجع من تبوك، فلم تنزل عليه في المدينة. وقول الله جل وعلا إذا جاء نصر الله والفتح محل إجماع بين العلماء أنها سورة مدنية، وهي نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى في حجة الوداع. فكل ما نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل الهجرة مكي، وكل ما نزل عليه بعد الهجرة نبوي مدني. والقرآن المكي والمدني بينهما فروق. فالقرآن المكي لم ينزل فيه أمر بالأحكام، كل ما فيه نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما هو ذكر للأمم الماضية وأخبار الأنبياء السابقين، ويتكلم فيه عن التوحيد، ويتكلم فيه عن نفي الشرك، ويتكلم فيه عن تزكية النفوس، ويتكلم فيه عن تهذيب الأخلاق. ولم يأمر ربنا جل وعلا بأمر من الأحكام في القرآن المكي. أما القرآن المدني فكله أحكام، كله أحكام وأوامر ومحرمات حرمها وإباحات أباحها رب العالمين. وهذه الآيات التي نحن في صدد حديثنا عنها من سورة فصلت من القرآن المكي آيات تتحدث عن توحيد الله تبارك وتعالى، تتحدث عن تزكية النفوس وعن تصفية الأخلاق وعن ربط القلوب بربها سبحانه جل وعلا. إن الذين قالوا ربنا الله، معناه إن الذين وحدوا الله. والتوحيد معناه أيها الأحباب الكرام في اللغة مأخوذ من وحد الشيء إذا جعله واحد، من وحد الشيء إذا جعله واحد. وفي الاصطلاح الشرعي هو إفراد الله جل وعلا بالربوبية والألوهية والأسماء والصفات. فيصير معنى الآية إن الذين قالوا ربنا الله أي إن الذين وحدوا الله بربوبيته ووحدوا الله بألوهيته ووحدوا الله بأسمائه وصفاته. قالوا ربنا الله، وحدوا الله بربوبيته، ومعناه اعتقدوا اعتقادا جازما أنه لا خالق إلا الله، ولا رازق إلا الله، ولا مدبر إلا الله، ولا محيي إلا الله، ولا مميت إلا الله سبحانه جل وعلا. أو إن شئت فقل كما قال وكما عرفها بعض العلماء توحيد الله جل وعلا بأفعال الله تبارك وتعالى. فالتدبير فعل من؟ فعل الله. الإحياء فعل من؟ فعل الله. الإماتة فعل من؟ فعل الله. الرزق فعل من؟ فعل الله تبارك وتعالى. توحيد الله بأفعاله. وهذا التوحيد أيها الأحباب الكرام هو الذي لأجله بعث الله جل وعلا الرسل وأنزل الكتب. فقد ذكر الله كوكبة من الأنبياء كلهم يقولون لأقوامهم في سورة هود أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، اعبدوا الله أفردوه وحدوه بالعبادة وبالربوبية وبالألوهية وبأسمائه وصفاته. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، والطاغوت هو كل ما عبد من دون الله ورضي بذلك. وهذا التوحيد
توحيد الربوبية لم يخالف فيه أحد من الخلائق. فالمشركون الذين بعث إليهم النبي صلى الله عليه وسلم بمكة كانوا يقرون به. ماذا قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم لما أنكر عليهم عبادة الأصنام؟ ماذا قالوا له؟ ما نعبدهم، سمعونا، إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إقرار منهم بوجوده سبحانه جل وعلا. حتى فرعون الذي قال ما علمت لكم من إله غيري، فرعون الذي قال يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى. كفر وجحود واستكبار واستعلاء. قال الله عنه وجحدوا بها، جحد فرعون، واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. نفسه مستيقنة بأنه لا خالق ولا رازق ولا مدبر ولا محيي ولا مميت إلا الله، وأنه عبد فقير ذليل لله سبحانه جل وعلا. حتى لينين من منظري المدرسة الشيوعية الملحدة في هذا الزمان الذين أبادهم الله سبحانه تبارك وتعالى وأهلكهم، لما جلس على فراش موته وكان بجواره من مقربين إليه، ماذا قالوا حلق ببصره إلى السماء. لينين طوال عمره ماذا يقول؟ لا إله في الكون والكون مات، لا يوجد رب. طوال عمره وهو يقول لا يوجد إله. يقولون في أواخر عمره حلق ببصره إلى السماء ورفع سبابته إلى السماء وقال يا الله يا الله، وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. نقول له كما قال رب العالمين لفرعون الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين، الآن عرفت يا الله، وأنت طوال عمرك تقول لا إله في الكون، لا يوجد رب، لا يوجد إله. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين، كما قال الله عز وجل عن فرعون لما أدركه الغرق. فهذا هو النوع الأول من أنواع التوحيد، والقسم الأول من أقسام التوحيد وهو الربوبية، الاعتقاد الجازم بأنه لا خالق ولا رازق ولا مدبر ولا محيي ولا مميت إلا الله، أو توحيد الله بأفعاله. القسم الثاني من أقسام التوحيد توحيد الألوهية أو توحيد العبادة، ومعناه الاعتقاد الجازم بأنه لا معبود بحق إلا الله، ولا بد بحق، لأن المعبودات التي تعبد من دون الله كثيرة. أو إن شئت فقل توحيد الله بأفعال العباد. التوحيد الأول توحيد الله بأفعاله، التوحيد الثاني توحيد الله بأفعال العباد، بأنهم لا يعبدون إلا الله، لا يصلون إلا إلى الله، لا يستغيثون إلا بالله، لا يستعينون إلا بالله، لا يتوكلون إلا على الله، لا يفوضون الأمر إلا إلى الله، لا يخافون إلا من الله، ولا يرجون إلا رحمة الله، لا يطوفون إلا حول الكعبة تقربا إلى الله، لا نذر إلا لله، لا ذبح إلا لله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. القسم الثالث لازلنا في قوله إن الذين قالوا ربنا الله، أي وحدوا الله بتوحيد الربوبية، وحدوا الله بتوحيد الألوهية، وحدوا الله بأسمائه وصفاته. ومعناه
إثبات ما أثبته الله لنفسه أو أثبته له رسوله صلى الله عليه وآله وسلم من غير تحريف ولا تشبيه ولا تعطيل ولا تكييف، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الله جل وعلا يتكلم عن نفسه في كتابه الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. أثبت ربنا جل وعلا لنفسه صفات الواجب علينا أن نثبتها، وأثبت رسول الله صلى الله عليه وسلم لربه لأنه أعلم الخلق بربه، أثبت لربه جل وعلا صفات الواجب على من أراد النجاة في الدنيا والآخرة أن يثبت هذا الذي أثبته الله لنفسه أو أثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم من غير تحريف ولا تشبيه ولا تعطيل ولا تكييف. فالله له يد لكن ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الله له سمع وبصر لكن ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الله له أصبع، القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن، لكن ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. إلى غير ذلك من الصفات التي أثبتها الله ومن الصفات التي أثبتها رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الذين قالوا ربنا الله، إذا أردت النجاة يا عبد الله فانظر في نفسك وهذه الأقسام التوحيد الثلاثة، بهذا تنجو مع الطاعة والعمل والاستقامة على طاعة الله كما سيمر معنا. بهذا التوحيد ستنجو، توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، توحيد الأسماء والصفات. هل أنت معتقد بأن الله لا خالق ولا رازق ولا مدبر ولا محيي ولا مميت إلا الله؟ هل أنت تعبد الله جل وعلا بحق ولا تفوض العبادة إلا له، لا تدعوه إلا له، ولا تستعين إلا به، ولا تستغيث إلا به، ولا تتوكل إلا عليه؟ هل أنت تثبت لربك جل وعلا ما أثبت الله لنفسه أو أثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم؟ فإن كنت كذلك فاحمد ربك جل وعلا واسأل ربك الثبات، وإن كنت غير ذلك فبادر إلى التوبة إلى الله سبحانه جل وعلا. إن الذين قالوا ربنا الله وحدوا الله بهذه الأقسام التوحيد الثلاثة ثم استقاموا. وقد اختلفت عبارات السلف أيها الأحباب الكرام من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم في معنى الاستقامة الواردة في هذه الآية. وقال الله في سورة الأحقاف: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. وقال الله جل وعلا في أول سورة فصلت، السورة التي نتكلم عن آياتها: قل إنما أنا بشر مثلكم، على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله يتكلم على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. وقال الله جل وعلا في سورة الشورى: فلذلك فادع واستقم، خطاب لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وقال الله جل وعلا حاكيا عن موسى عليه السلام: وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما. استقيما. الآيات عن الاستقامة كثيرة جدا. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، اختلفت عبارات السلف في معنى الاستقامة. فقال أبو بكر يوما: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ما تقولون فيها؟ فقالوا: استقاموا بعد ذنب، أي أحدثوا ذنب فاستقاموا. فقال: لقد حملتم الآية على غير محملها،
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا على التوحيد. فيصير معنى الآية عند أبي بكر رضي الله عنه إن الذين قالوا ربنا الله أي وحدوا الله ثم استقاموا على هذا التوحيد الذي وحدوه. وقال مرة إن الذين قالوا ربنا الله ثم قال استقاموا على لا إله إلا الله، وهي كلمة التوحيد. وقال عمر رضي الله عنه إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا على طاعة الله فلم يروغوا روغان أفعاله. وقال عثمان بن عفان ذو النورين رضي الله عنه إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا أي أخلصوا لله العمل. وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه وقتادة وابن عباس رضي الله عن الجميع إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا على فرائض الله. والذي يتأمل في هذه الأقوال لا يجد بينها تعارض أبدا. فمن استقام على التوحيد كما قال أبو بكر رضي الله عنه استقام على الطاعة كما قال عمر رضي الله عنه. ومن استقام على الطاعة استقام على الإخلاص لله العمل، يفرد العمل لله تبارك وتعالى كما قال عثمان رضي الله عنه. ومن استقام على إفراد العمل لله بأنه لا يبتغي بعمله إلا وجه الله جل وعلا استقام كما قال علي بن أبي طالب وابن عباس وقتادة رضي الله عن الجميع استقام على فرائض الله تبارك وتعالى. فالأقوال كلها مكملة لبعضها البعض. وقد روى الإمام أحمد في مسنده والترمذي في سننه والبيهقي في شعب الإيمان وابن أبي الدنيا بإسناد حسن عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال خط النبي صلى الله عليه وسلم خطا مستقيما ثم قال هذا سبيل الله، ثم خط على جانب الخط خطوطا ثم قال هذه سبل متفرقة على كل سبيل منها شيطان يدعو إليها. ثم قرأ النبي صلى الله عليه وآله وسلم قول الله عز وجل وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وروى الإمام أحمد في مسنده والترمذي في سننه والحاكم في مستدركه وقال صحيح على شرط مسلم ووافقه الذهبي من حديث النواس بن سمعان قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ضرب الله مثلا صراطا مستقيما. تأملوا هذا الحديث. ضرب الله مثلا صراطا مستقيما وعلى جنبي الصراط سوران وعلى كل سور من هذين السورين ستر مرخاة وواعظ على رأس الصراط يقول أيها الناس ادخلوا هذا الصراط، وواعظ في أقصى الصراط إذا أراد العبد أن يلج هذه الستر المرخية يقول ويحك لا تلده فإنك إن تفتحه تلده. ثم قال الصراط الإسلام والسوران حدود الله
والستر المرخية محارم الله، والصراط والواعظ على أصل الصراط كتاب الله، والواعظ في أقصى الصراط كتاب الله الذي يعظه في أول الصراط، والواعظ في أقصى الصراط واعظ الله في قلب كل مسلم، واعظ الله في قلب كل مسلم. فيصير معنى الآية أيها الأحباب الكرام إن الذين قالوا ربنا الله وحدوه جل وعلا بربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته، ثم استقاموا على هذا التوحيد، ثم استقاموا على لا إله إلا الله، ثم استقاموا على الطاعة فلم يروغوا روغان الفعال، ثم استقاموا على الإخلاص لله تبارك وتعالى، ثم استقاموا على أداء فرائضه سبحانه جل وعلا، تتنزل عليهم الملائكة. أين يكون هذا التنزل للملائكة على هذا العبد الذي استقام؟ يجيبنا عنه مجاهد رضي الله عنه وغيره: عند الموت. عند الموت أيها المسلم يا عبد الله، كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول، الموت كأس وكل الناس شاربه، والقبر باب وكل الناس داخله، لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها. ستأتي الساعة يا عبد الله التي ستجلس فيها على فراش الموت، كل نفس ذائقة الموت، أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. كلنا سنموت، كلنا سنرتحل عن هذه الدنيا. العبد المستقيم الذي استقام على الطاعة والتوحيد والعبادة والإخلاص إذا نزل به الموت هادم اللذات ومفرق الجماعات ومكدر الشهوات وميتم البنين والبنات، إذا نزل بك الموت يا عبد الله أبشر، ستنزل عندك الملائكة قائلة: ألا تخافوا ولا تحزنوا. قال مجاهد: ألا تخافوا مما هو آت من القبر والظلمات، من الحشر وما فيه من الآهات والزفرات، ألا تخافوا ولا تحزنوا مما هو فات، مما ستخلفونه وراءكم من زوجة، من مال، من ولد، من متاع، لا تحزنوا عليه. ألا تخافوا مما هو آت ولا تحزنوا مما هو فات. وقد حدثنا البراء بن عازب رضي الله عنه بالحديث الطويل الذي رواه الإمام أحمد وغيره من أئمة السنة. قال البراء رضي الله عنه: خرجنا في جنازة رجل من الأنصار ولما يلحد، أي لم يفرغ من دفنه بعد، وكانت مدافنهم لحدا، فجلس النبي صلى الله عليه وسلم عند القبر وجلسنا حوله كأن على رؤوسنا الطير، أدب واحترام في حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان بيده عود ينكت في الأرض، ثم جعل ينظر إلى السماء وهو يقول: استعيذ بالله من عذاب القبر، استعيذ بالله من عذاب القبر، استعيذ بالله من عذاب القبر. ثم قال: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. ثم بدأ بذكر رحلة الروح للكافر والمسلم. قال: إن العبد الفاجر
إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزلت إليه ملائكة سود الوجوه، سلم يا رب سلم، معهم المسوح من النار، فيجلسون عنده عند رأسه، ثم يأتي ملك الموت عليه السلام، هذا هو اسمه ملك الموت. وقال الله جل وعلا في سورة السجدة التي تسمعونها من الإمام في كل جمعة: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. هكذا قال الله وهكذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن ليس اسمه عزرائيل، ليس اسمه عزرائيل. ثم يأتي ملك الموت عليه السلام فيقول: أيتها الروح الخبيثة اخرجي إلى سخط من الله وغضب. قال: فتخرج تنزع من جسده نزعا كما يمر الصوف المبلول ويجر الصوف المبلول على الشوك، وتخرج منه كأنتن ريح جيفة وجدت على وجه الأرض. فإذا أخذ ملك الموت أخذوها ولم يدعوها في يده طرفة عين، فيصعدون بها، فلا يمرون على ملأ من الملائكة إلا قالوا: ما هذا الروح الخبيث؟ ما هذه الروح الخبيثة؟ بأقبح أسماء، فيقولون: هذه روح فلان ابن فلان بأقبح أسمائه التي كان يسمى بها في الدنيا. فيستفتحون فلا يفتح لهم، فقرأ النبي صلى الله عليه وسلم: لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. فتلقى روحه. وقرأ النبي صلى الله عليه وسلم: ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء أو تخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ثم تعاد روحه إلى جسده، وإنه ليسمع خفق نعال أصحابه إذا ولوا عنه مدبرين، فيأتي إليه ملكان شديدا الانتهار فينتهرانه ويجلسانه: من ربه وما دينه وما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول: ها لا أدري. فيقول له الملك: لا دريت ولا تليت. ومعه مرزبة مطرقة من حديد النار فيضربه بها. قال صلى الله عليه وسلم: لو ضرب بها جبل لكان ترابا. جبل يضرب بهذه المطرقة يكون ترابا، يدك الجبل عن أصله. ثم يمثل إليه رجل قبيح المنظر منتن الريح يقول: أبشر بشر وأسوأ يوم مر عليك منذ ولدتك أمك. قال: وأنت بشرك الله بالشر، من أنت؟ قال: أنا عملك السيء الخبيث، أنا نظرك للنساء واستماعك للغناء وتركك للصلاة وأكلك للربا، أنا الغيبة والنميمة والبهتان، أنا شهادة الزور، أنا الذنوب والمعاصي. ثم يقول له: انظر إلى يمينك، فينظر إلى يمينه فيقول: هذا مقعدك في الجنة، انظر هذا مقعدك في الجنة. فيقول: لكن الله أبدلك شرا منه وأسوأ منه. انظر إلى شمالك، فينظر إلى شماله فيقول: هذا مقعدك في النار. فيقول: يا رب لا تقم الساعة. قال صلى الله عليه وسلم: وإن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزلت إليه ملائكة بيض الوجوه. اللهم بيض وجوهنا في الدنيا والآخرة. بيض الوجوه، معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة، فيأتون عنده ويجلسون عند رأسه. ثم يأتي ملك الموت عليه السلام، عاود رسول الله صلى الله عليه وسلم وسماه ملك الموت، فيقول: أيتها الروح الطيبة كنت في الجسد الطيب اخرجي إلى رضوان من الله. يا من غضضت بصرك عن الحرام، يا من حفظت لسانك عن الحرام، يا من حفظت سمعك عن الحرام، يا من حفظت بطنك عن الحرام، يا من لم تفعل الحرام، ستبشرك الملائكة اخرجي، ويبشرك ملك الموت سيبشرك اخرجي إلى رضوان من الله. نسأل الله أن يجعلني وإياكم منهم. فتخرج وتسيل كما تسيل القطرة من في السقاء. قربة ماء، خذ منها الماء واسكب منها الماء. كيف يخرج الماء؟ بكل سهولة وبكل يسر. وهكذا روح المستقيم، اللهم اجعلنا منهم يا رب، الذين استقاموا على التوحيد
توحيد الله بربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته، واستقاموا على توحيد الله، واستقاموا على طاعة الله، واستقاموا على الإخلاص لله، واستقاموا على أداء فرائض الله تبارك وتعالى، إذا نزل به الموت سيأتي عنده ملك الموت ويبشره برضوان من الله وينزع روحه من جسده كما تسيل القطرة من فيه السقاء، وتخرج معه كأفضل ريح مسك وجدت على وجه الأرض. فإذا أخذها ملك الموت أخذوها الملائكة الذين معه فيجعلوها في ذلك الكفن، ثم يصعدون بها فلا يمرون على ملأ من الملائكة إلا قالوا ما هذه الروح الطيبة، فيقولون هذه روح فلان ابن فلان بأحب أسمائه التي كان يسمى بها في الدنيا، ثم يصعدون بها إلى الله جل وعلا، فيقول الله تبارك وتعالى أعيد عبدي إلى الأرض فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى، فتعاد روحه إلى جسده وإنه يسمع خفق نعال أصحابه إذا ولوا عنه مدبرين، فيأتي إليه ملكان شديدا الانتهار فينتهرانه ويجلسانه من ربه وما دينه وما هذا الرجل الذي بعث فيكم، فيقول ربي الله وديني الإسلام ونبي محمد عليه الصلاة والسلام، لأنه عاش عليها. كل من عاش على شيء سيموت عليه بإذن الله ويبعث عليه بإذن الله. ربي الله عاش طوال عمره مع الله، ربي الله عاش طوال عمره مع دين الله ديني الإسلام، عاش طوال عمره مع رسول الله ونبي محمد عليه الصلاة والسلام. عندها قرأ النبي صلى الله عليه وسلم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ويمثل إليه رجل طيب الريح حسن الوجه يقول له أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك. قال وأنت بشرك الله بالخير، من أنت؟ قال أنا عملك الصالح، أنا صلاة الفجر والناس نيام، أنا قراءة القرآن، أنا الصيام، أنا غض البصر عن الحرام، أنا مجاهدتك على ألا تأكل الربا، أنا مجاهدتك على ألا تستغيب أحد ولا تمشي بالنميمة بين أحد ولا تكذب على أحد، أنا مجاهدتك على ألا تشهد الزور، أنا عملك الصالح. انظر إلى شمالك فينظر إلى شماله فيقول هذا مقعدك من النار، لأن كل عبد من عباد الله خلقه الله جل وعلا صالحا كان أو طالحا له مقعد في الجنة وله مقعد في النار. انظر هذا مقعدك في النار، لكن الله أبدلك خيرا منه لأنك مستقيم على التوحيد، لأنك مستقيم على الطاعة، لأنك مستقيم على فرائض الله، لأنك مستقيم على الإخلاص. انظر إلى يمينك فينظر إلى يمينك فيقول هذا مقعدك في الجنة، فيرى مقعده في الجنة ويرى ما أعده له رب العالمين في الجنة، جزاء استقامته، جزاء توحيده، جزاء إفراده لله جل وعلا بالطاعة والعبادة والألوهية والربوبية والأسماء والصفات، جزاء الإخلاص لله جل وعلا بالأعمال، جزاء الثبات على الطاعة وعلى فرائض الله. عندما يرى مقعده في الجنة يقول يا رب أقم الساعة، يا رب أقم الساعة، يا رب أقم الساعة لأرجع إلى أهلي في الجنة، فيقال له أسكن. وفي رواية نم نومة العروس. والعروس في اللغة تطلق على الرجل وعلى المرأة، فيقال فلان عروس وفلانة عروس، وهو الذي عرس بأهله وعرست بزوجها. رجل قد عرس في زوجته في أول ليلة وأخذ منها ما يأخذ الرجل من زوجته، والمرأة أخذت من زوجها ما تأخذ المرأة من زوجها، فناما. كيف يكون نومهم في أول ليلة؟ بسكون وراحة واطمئنان وسعادة وقرار. هكذا يكون المؤمن المستقيم على التوحيد في قبره إلى أن تقوم الساعة. فإذا قامت الساعة يشعر المؤمن بهذه النومة كما بين الظهر إلى العصر، كما بين الظهر إلى العصر، وربما يكون قد مضى على وفاته وعلى موته وعلى دفنه آلاف السنين، فإذا قامت القيامة شعر كأنها قيلولة بين الظهر إلى العصر. فإذا قام تلقتهم الملائكة تلقتهم جزاء استقامتهم،
جزاء استقامتهم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة عند الموت. قال زيد بن أسلم: إذا حضرت المؤمن الوفاة بشرته الملائكة بالجنة عند موته. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة عند موته. والحديث الذي ذكرناه هذا الأول. وفي قبره يبشر بالجنة ويرى مقعد من الجنة كما مر معنا. ويوم القيامة في الحشر عندما تعرض الخلائق على رب العالمين ينادى عندما يأذن الله جل وعلا بالحساب: أين فلان ابن فلان؟ وليس أين فلان ابن فلان كما هو دارج عند الناس، لا، يقال هذه غدرة فلان ابن فلان، كما صح بذلك الخبر عن سيد البشر صلى الله عليه وآله وسلم: أين فلان؟ هلم على العرض على الله. فيقف أمام الله. وانظروا إلى هذا الموقف الذي والله تقشعر له الأبدان. لو أن رجلا من عباد الله الآن قيل له غدا ستكلم بعض الجهات الأمنية، يستدعيك الوزير الفلاني، يستدعيك الحاكم الفلاني، يستدعيك الأمير الفلاني، والله لما نام أحدنا الليل وأنا أولكم، وهو يفكر: ماذا سأقول؟ ماذا سأفعل؟ كيف سأبدأ في الكلام؟ وهو بشر، عبد من عباد الله تبارك وتعالى، سيقف أمامه وسيعرض عليه وهو بشر من البشر وعبد من العباد. كيف بك أيها المسلم إذا عرضت على رب البشر؟ ستقف أمام الله، والله لن تأتي زوجتك التي أحببتها طوال عمرك تدافع عنك، ولن يأتي أبناؤك الذين تعبت طوال عمرك وأنت تكد وتتعب وتجمع لأجلهم، لن يأتوا والله يدافع عنك. لن تأتي عشيرتك وجيرانك، لن يأتي أحد معك. ستقف أمام الله حافيا عاريا ذليلا أمام رب العالمين. وكل منا أصحاب ذنوب، سيذكرنا الله بذنوبنا: تذكر ذنب كذا، تذكر ذنب كذا، تذكر ذنب كذا. قال صلى الله عليه وسلم حتى يقرره بهذه الذنوب. عنده يقول هذا العبد: أي ربي هلكت خلاص. فماذا يقول له الكريم المنان الرحيم الرحمن: سترتها عليك في الدنيا وأنا أغفرها لك اليوم. فيعطى كتابه بيمينه فيولي للناس في أرض المحشر وهو يقول: هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. ويفوز فوزا لا خسارة بعده. فبشر المؤمن بالجنة عند موته وفي قبره وأمام ربه جل وعلا في عرصات القيامة. ألا تخافوا يا من استقمتم ولا تحزنوا، ألا تخافوا مما هو فات، ألا تخافوا مما هو آت من الموت والسكرات والقبر والظلمات والقيامة وما فيها من الزفرات والآهات، ولا تحزنوا على ما خلفتم من أموال وزوجة. قال الله جل وعلا: وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا ماذا؟ خافوا عليهم. خاف الرجل على زوجته ويخاف الرجل على أولاده ويخاف الرجل على ماله، خافوا عليهم فليتقوا الله
إذا التقوى هي التي ستحفظك في زوجتك وتحفظك في أولادك وتحفظك في مالك. فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. كلنا نقرأ سورة الكهف يوم الجمعة. ماذا قال الله جل وعلا؟ وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. قال عبد الله بن عباس وغيره من أهل العلم قال حفظ الله الكنز للغلامين بصلاح الجد السابع. بصلاح الجد السابع. تريد لزوجتك أن تكون صالحة في حياتك وبعد موتك؟ اتق الله جل وعلا. تريد من أولادك أن يكونوا صالحين في حياتك وبعد موتك؟ اتق الله تبارك وتعالى. وكذلك المرأة تريدين أن يكون زوجك صالحا؟ كوني أنت صالحة في نفسك. تريدين لأولادك أن يكونوا صالحين؟ كوني أنت صالحة في نفسك. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. الجنة التي والله ما وحدنا الله جل وعلا ولا عبدنا الله ولا أطعنا الله ولا سرنا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا امتثالا لأمر الله وامتثالا لأمر رسول الله وطمعا في الجنة. طمعا في الجنة. فجزاء الاستقامة، جزاء التوحيد، جزاء الطاعة، جزاء العبادة، جزاء الإخلاص، أبشروا بالجنة. أبشروا بالجنة. طوال عمركم تشتقون للجنة وتريدون الجنة، أبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. قال صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ربما تشترك الجنة مع الدنيا بذكر الأسماء فقط، ففي الجنة عنب وفي الأرض عنب، في الجنة رمان وفي الأرض رمان، في الجنة طعام وفي الدنيا طعام، لكن الحقيقة بينهما كما بين السماء والأرض. فقد ذكر لنا النبي صلى الله عليه وسلم لما صلى صلاة الخسوف، اسمعوا هذا الحديث وصلوا عليه صلى الله عليه وسلم. لما صلى صلاة الخسوف مد يده وأخرها، فلما سئل قال رأيت الجنة ورأيت النار وعرض علي قطف عنب من الجنة. اسمع، عرض علي قطف عنب من الجنة لو بقي في الدنيا لأكلتم منه ما بقي في الدنيا. قطف عنب واحد، لو بقي هذا القطف الواحد لأكلتم منه ما بقي في الدنيا إلى آخر الدنيا. فاللهم ارزقنا بحبوحة الجنة. كما جمعتنا في هذه الدنيا نتواصى بالتوحيد ولزوم السنة، اجمعنا يا ربي تحت لواء رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى في الجنة. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة عند الموت ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الملائكة تقول للمستقيم على التوحيد والطاعة والإخلاص نحن أولياؤكم كنا في الدنيا نحفظكم ونسدد خطاكم، كما قال الله عز وجل له معقبات من بين يديه ومن خلفه وهم الملائكة يحفظونه من أمر الله. فالملائكة تحفظ الإنسان وترعاه تسدد خطاه. فاسمعوا إلى هذا الحديث. قال صلى الله عليه وآله وسلم من قال عقب صلاة الغداء الفجر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وهو تاني لرجله مستقبلا القبلة قبل أن يكلم أحد، يعني لا يأخذ منك دقيقة. هذا الذكر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير 10 مرات، لا يأخذ دقيقة. روايات كثيرة أنا الآن سأجمعها لتكون على نسق واحد. كتب الله له 100 حسنة ومحى عنه 100 سيئة ورفع له 100 درجة.
وكان خيرا له من أن يعتق 4 أنفس من ولد إسماعيل. هذه روايات كلها روايات ليست حديث واحد، روايات أنا دمجتها. الشاهد وبعث الله، الفضيلة الخامسة، وبعث الله له مسلحة من الملائكة تدفع عنه حتى يمسي، ومن قالها حين يمسي يعني عقب صلاة المغرب بعث الله له مسلحة من الملائكة تدفع عنه حتى يصبح. يعني إذا قلت هذا الذكر يا مسلم بعد صلاة الفجر تكون محفوظا بملائكة مسلحة، ملائكة مسلحة. أشوف شيطان يقرب، ملائكة مسلحة. وكذلك المغرب إذا قلت هذا الذكر عقب صلاة المغرب تحفظك ملائكة مسلحة حتى تصبح. فتقول الملائكة كنا معكم نحفظكم نسددكم. والنبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أوى العبد إلى فراشه حضره شيطان وملك، يقول الشيطان اختم بخير ويقول الملك اختم بشر معاه. والنبي صلى الله عليه وسلم قال من أتى إلى فراشه فتوضأ بات في شعاره ملك، يعني إذا توضأ العبد إذا أراد أن ينام بات في شعاره ملك، يعني بين ملابسه وبين جسده ملك، كلما تقلب العبد يمينا أو شمالا قال الملك اللهم اغفر له اللهم ارحمه فإنه بات متطهرا. نحن أولياء في الحياة الدنيا وفي الآخرة، كما كنا معكم يا أهل الاستقامة يا أهل التوحيد في الدنيا نسددكم ونرعاكم ونحفظكم، نحن اليوم معكم عند الموت، ونحن اليوم معكم في القبر، ونحن معكم اليوم إذا قام الأشهاد لرب العالمين، ونحن معكم في عرصات القيامة، ونحن معكم نجوز بكم الصراط، ونحن معكم لنوصلكم لباب الجنة. نحن أولياءكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم في الجنة، كل ما تشتهي يا عبد الله، كل ما تريد، كل ما تتمنى في الجنة. وأذكر حديث واحد في فضل الجنة، أقل رجل نعيم في الجنة أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم برواية كثيرة، هو رجل دخل النار حتى انتحش تفحم، ثم قال الله عز وجل له قم واخرج من النار، ثم صب عليه من ماء الحياة، فعرضت عليه شجرة، قال يا رب أدنني من تلك الشجرة، قال لما؟ قال لأستظل بظلها وأشرب من مائها، قال وتسألني غيرها؟ قال وعزتك لا أسألك غيرها، فيدنيه. فلما يقترب هذا العبد يقترب من شجرة أخرى أفضل وأعظم وأجل وأكرم، فيقول يا رب أدنني من تلك الشجرة الثانية، قال يا عبدي ألم تسألني ألا تسألني غيرها؟ ألم تقل ألا تسألني غيرها؟ قال يا رب تلك الشجرة وعزتك لا أسألك غيرها، فيدنيه رب العالمين من تلك الشجرة. فلما يقترب من الشجرة الثانية يقترب من الجنة فيسمع أصوات أهلها ويهب عليه من نسيمها ومن ريحها، فيقول يا رب أدنني من ظل بابها، من الظل. هذا عبد آيس. قال لا يا عبدي لا، ألم تسألني ألم تعاهدني ألا تسألني غيرها؟ قال يا رب وعزتك لا أسألك غيرها، قال يا ابن آدم ما أغدرك. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم فقال ألا تسألني مما ضحك؟ قال ومما ضحك؟ قال من ضحك رب العالمين. الله ضحك. هذا حديث ايش؟ صفة الله يضحك، له صفة. كيف ضحك الله؟ ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وضحت؟ الحمد لله أجد لحالها. ألا تسألوني مما ضحك؟ قالوا مما ضحك؟ قال من ضحك رب العالمين. ضحك رب العالمين ما أغدرك. قل قم يا عبدي وادخل الجنة. قال يا رب، اسمع إلى هذا العبد الآيس، يا رب أين أذهب وأدخل الجنة وقد نزل الناس منازلهم وأخذوا أخذاتهم؟ قال يا عبدي أترضى أن يكون لك مثل ملك ملك من ملوك الأرض؟ ملوك الأرض ليس كملوكنا يملكون قطعة بقعة بلد، لا، ملك من ملوك الأرض الذين ملكوا الأرض جميعا، ملكوا الأرض. وجاء هذا مفسرا برواية أخرى أترضى أن يكون لك مثل الدنيا؟ قال يا رب أي رضيت،
أي رب رضيت. قال يا عبد فإن لك مثله ومثله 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 إلى 10 أضعاف. 5 ب10 50. قال يا رب ولك ما اشتهت نفسك ولذت عينك. قال يا رب هذا وأنا أقل رجل فما أعلى رجل؟ قال أولئك يا عبد الذين أردت غرس كرامتهم بيدي فلم تر عين ولم تسمع أذن ولم يخطر على قلب بشر. وقرأ النبي صلى الله عليه وسلم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. فالجنة تستحق العمل. كلنا اشتاق إلى الجنة الآن وأنا أولكم. الجنة لا تنال لمن نام طوال الليل، لا تنال لمن أطلق بصره بالحرام وأكل الحرام وسمع الحرام وفعل الحرام. لا والله يا أيها الأحباب الكرام، ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. فإذا أردت الجنة فاستقم على توحيد الله تبارك وتعالى. وحد ربك بربوبيته، ووحد ربك بألوهيته، ووحد ربك بأسمائه وصفاته. إذا أردت الجنة استقم على هذا التوحيد، واستقم على طاعة الله، واستقم على فرائض الله، واستقم على الإخلاص لله، واستقم على طاعة الله تبارك وتعالى. ونحن مقدمون على شهر رمضان، شهر مبارك تفتح فيه أبواب الجنان، تغلق فيه أبواب النيران. ينادي مناد يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة في هذا الشهر الكريم العظيم المبارك. فجددوا إيمانكم قبل رمضان، واستعينوا بالله تبارك وتعالى، واجعلوا لكم وردا تقومون فيه الليل تمهيدا لرمضان، تقرؤون فيه القرآن تمهيدا لرمضان. اجعلوا لكم وردا من الصدقة تمهيدا لرمضان، لأنه شهر الطاعة، شهر الاستقامة، شهر العبادة، شهر الإنابة لله سبحانه جل وعلا. أسأل الله بمنه وكرمه وإحسانه وجوده أن يجعلني وإياكم ممن يستقيمون على طاعته، ممن يستقيمون على توحيده، ممن يستقيمون على عبادته، ممن يستقيمون على فرائضه، لينالوا جنة ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر، إنه سبحانه جل وعلا ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر عبادك المؤمنين، واخذل من خذل عبادك المؤمنين. اللهم فرج عن إخواننا المسلمين في سوريا، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم. اللهم عليك بالطاغية بشار الأسد وجيشه وشبيحته ومن أعانه ومن نصره يا رب العالمين. اللهم شتت شملهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم عليك بكل من سفكوا دماء المسلمين في كل مكان، عجل يا ربنا هلاكهم، عجل يا ربنا زوالهم، أرنا فيهم عجائب قدرتك، أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم كما جمعتنا بأمن وأمان واستقرار واطمئنان في هذا البيت العظيم المبارك، اجمعنا إخوة متحابين فاتحين منتصرين في المسجد الأقصى في معراج رسولك صلى الله عليه وآله وسلم، إنك يا ربنا ولي ذلك ومولاه. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان وإنا على صيامه وقيامه على الوجه الذي يرضيك عنا يا ذا الجلال والإكرام. هذا والله تبارك وتعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أكرر الشكر لأخينا الفاضل والحبيب إلى قلوبنا الشيخ خالد، ولكم كذلك الشكر موصول لكم على حسن استماعكم وجلوسكم، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.